هاي الفيديو راح يكون عن شو كان اسمه العيد، يعني مش العيد، هو عيد يعني ميلاد شو كان اسمه إمام. يعني ما في طول عليكم كتير، طبعا مش لأنه وقت النوم نحن حنسهر، لأنه الفيديو بوقف في حاله. فمثل ما شايفين هذا جدا المصارع. واليوم عادت أمي وبيي، فنشوف هلا قديش حنطلب من أمنا وبينا مصاري. 1000، 2000، 3، 10، 20، 2000، فمثل ما شايفين مثل هيك مرة ما في طول عليكم. شكرا بدي لكم يعني عليكم كل شيء من قلبي، انا بحبكم، بس ما عم لاقي ولا like ولا share و subscribe ولا comment حلو مثلكم ولا هيك اشياء. فمثل ما شفتوا خيي ما بحبني، بس بيي وامي بحبوني بالعيلة، يعني كأنه ثلاثتنا بقلبنا بنحب بعض. ومثل ما شايفين حأعمل فيديو بكرة الصبح وبيعجبكم كتير. ويلا bye، وحأعمل فيديو بجنن عن العصافير والهو وهيك. يلا bye. فمثل ما شايفين بدي اياكم تحضروا من هاي، ولا حدا عم يحط لها like ولا share ولا subscribe. تحضروا واكتبوا التعليقات من هاي. okay يلا bye. يا يوقف الفيديو يا حلو لانه ما لي خلق انا هيك. ف حننطر. الفعل يقطع. أما هلا بدل السقف.